بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي طلاب المرحلة الإعدادية والثانوية، يسعدني أن نقدم لكم على قناة مستر أحمد تاج التعليمية كل ما يخص مادة اللغة الإنجليزية للمرحلتين الإعدادية والثانوية بإذن الله تعالى. وهنبدأ إن شاء الله الفيديو الأول لينا بأشياء بيقع فيها معظم الطلاب من أخطاء بالنسبة لنهايات أفعال التصريف الثاني في الماضي البسيط. معظم الطلاب بينطقوها بشكل خاطئ، بينطقوها كلها دي. فهنبدأ نتعرف على إزاي ننطق نهايات الأفعال في اللغة الإنجليزية. All English sounds are either voiced or voiceless. طبعا الموضوع ده أكاديميك بيخص المعلمين، لكن احنا إن شاء الله فيديوهاتنا موجهة بشكل أساسي للاستفادة إن شاء الله من الطلاب. هنركز النهارده مع the pronunciation of regular verbs in the past، نهايات الأفعال في التصريف الثاني إن شاء الله. طيب بالنسبة regular verbs الأفعال الشاذة ما فيش فيها مشكلة، احنا محتاجين نحفظ الأفعال الشاذة كما هي. يعني لما أجي أصرف فعل مثلا زي يذهب go went كمثال، put تمام. ولكن الأفعال العادية المنتظمة بتتنطق بثلاث أشكال، وهنركز عليها بشكل مبسط إن شاء الله مع أبنائنا الطلاب والطالبات. في عندي نوع من النهايات اللي هي طبعا الأصوات في نهايات الأفعال، بسميها voice sounds اللي هي الأصوات اللي هي بصوت عالي. when your voice is vibrating بنلاقي فيه اهتزاز واحنا بننطق الحروف دي. هركز على الحروف اللي ظاهرة قدامي على الشاشة، دي الحروف اللي هي في نهاية الأفعال اللي احنا هنضيف لها اي دي وهنشوفها تتنطق ازاي. طبعا بي فور book، جي، ث بس مش هننطق هنا ث مع الذ، تي اتش هتنطق ايه ذ، في، زي، ج، ام، ان، ار، ال. طيب الافعال النهايات ديت الاصوات ديت لما بتيجي في نهايه الافعال بننطق الفعل ازاي؟ بتنطق الفعل ده. ناخد مثال واحده واحده، نبدا بحرف بي فور باك. The thief robbed her purse. A thief robbed a purse from a woman or a girl. يبقى بتنطق robbed. Okay. He dragged the boat down to the water. dragged يبقى حرف الجي جا بعده بتنطق ايه ده dragged. I breathed deeply. Okay, I breathed deeply as there was thin air. الهواء كان ضعيف فما كنتش قادر اخد نفسي. يبقى هنقول robbed، dragged، breathed. اوكي، يبقى the sound بعده الدي نطق دي. طيب she loved mom and dad، كانت بتحب مامتها وبتحب باباها. they are dead now. يبقى loved الفي بعدها الدي نطق ده. طيب gaze يحملق. she gazed at me as I spoke. طبعا معظمنا هيكون مر علينا كلمة stare يحملق، لكن هنا احنا مركزين على ايه؟ حرف الزه. اذا جه بعد الزه اي دي التصريف الثاني في الماضي البسيط بتنطق ده. she gazed at me كانت بتحملق فيه as I spoke وانا بتكلم. يبقى الزه دي بعدها بتتنطق ايه؟ ده. طيب نشوف مثال. الجه معطشة، احنا خدنا الجه مش معطشة dragged. طب الجه معطشة جه اللي هي الجه sound. I encouraged students to learn English at school. أنا كنت بشجع طلابي إن هم يتكلموا إنجليش في المدرسة. طبعا ده الهدف الأساسي من تعلم اللغة الإنجليزية، مش مجرد إن أنا أدرسه كجرامر كقواعد. الحاجات دي طبعا لازم ندرسها، ولكن في الأساس اللغة الإنجليزية هي لغة للممارسة. تمام. I calmed the frightened boy. أنا هدأت من روع الولد المرعوب أو الولد الخائف. يبقى هنا النهاية عندي ام. calmed أنا هديت the frightened boy الولد الإيه؟ المرعوب أو الولد الخائف. يبقى الام بعدها الإي دي هتنطق إيه؟ ده. طيب إيه النهايات التانية للحروف اللي أخدناها؟
الحرف الN، صوت الN. She cleaned the house. نظفت البيت. cleaned. My parents always cared about me. cared. يبقى الN بعدها الإي دي بتنطق ده. الR cared. My parents always cared about me. دايما بابا وماما كانوا بيعتنوا بي وأنا صغير. They are dead. My students shared my videos. share يبقى R sound followed by ED. The ED are pronounced what? ده sound. I called mom yesterday. I was late, so I called her to tell her that I would be late. I called mom yesterday. called. Okay. طيب في نهايات يا جماعة الأفعال اللي بتنتهي بتي أو دي لما بنضيف لها اي دي في الآخر الاي دي بتنطق ايه؟ ما بتنطقش الده، بتنطق اد. زي ايه؟ I visited aunt last night. I visited aunt last night. طبعا هنلاحظ ان في ادغام حتى داخل الجملة. ما ينفعش اقول I visited aunt. لا، I visited aunt last night. I visited ID aunt last night. ما اقولش last night. last night لازم اعمل ادغام عشان يدي جمال في النطق. Mom added salt to the soup. ماما اضافت ملح في الشوربة او للشوربة. did visited. يبقى انا عندي الافعال اللي بتنتهي بتي او دي لما بضيف لها اي دي بتنطق ايه؟ اد. اوكي، يبقى المجموعه الاولى احنا خدناها وركزنا عليها، الاي دي بتنطق ايه؟ ده ساوند. والافعال اللي بتنتهي بتي او دي بتنطق ايه؟ اد. طيب المشكله الاساسيه بالنسبه لنا كلنا في عندنا verbs which end with voiceless sounds. في افعال بتنتهي ب voiceless sounds. ازاي بننطق الاي دي بعدها؟ sounds طبعا which are not vibrating، وانا بنطقها ما بحسش بحركه في الحلق. طبعا المتخصصين واخوان المعلمين فاهمين الكلام ده كويس، لكن احنا بنتكلم مع الطلاب هم مش محتاجين ياخدوا المعلومه بشكل اكاديميك. احنا عاوزينهم يفهموا ازاي ينطقوا الكلمات بشكل صحيح، وايه النوعيات من النهايات اللي يتعاملوا معاها ينطقوا بها معاها دي او اد او تا. طيب نشوف امثله للحروف ديت. صوت الك. I talked to mom an hour ago. I talked. يبقى هنا الكي بعدها الاي دي بتتنطق ايه؟ ت. I talked to mom. I looked at the board. اوكي؟ طيب شوف بعدها. ركزوا معايا الحروف. ك ب صوت الايه؟ س اكس او اس ف ش ش. طيب احنا خدنا مثال. He cooked us a tasty meal. Dad surprised us yesterday and cooked us a tasty meal. بابا اللي طبخ لنا العشاء امبارح. I helped mom with the housework yesterday morning. أنا فاجئت ماما وساعدتها عشان إحنا ناس شطار. I helped mom with the housework yesterday. helped. worked. cooked. asked. She mixed a lot of things to make a cake. Mom wanted to make us a cake. She mixed a lot of things. Okay? My son passed the exam. My son is a good student. He passed, not passed the exam. نجح في الامتحان. يبقى الصوت عند الس sound اس. They laughed at their classmate. That was wrong. لما الطلاب يسخروا من زميل أو زميلة لهم ده سلوك خاطئ. يبقى laughed not laughed. تمام؟ ركز في الحروف أو الأصوات. Dad
Dad washed up the dishes. Then he watched TV. يبقى عندنا ch. He washed up the dishes. Then he watched TV. يبقى ركزنا كده على الأصوات اللي هي بنستخدمها اللي بيجي وراها ed تنطق ت ساوند. تمام؟ طيب احنا قدمنا دلوقتي معلومة بسيطة، وده ان شاء الله اول فيديو وهنمشي على غراره ان شاء الله. هنقدم فيديوهات مفيدة جدا ازاي ننطق انجليزي بشكل صحيح، بتظبط معانا النطق وتساعدنا ان احنا نسرع باذن الله النطق بتاعنا واحدة واحدة، لان ده مطلوب جدا. اهم حاجة في اللغة ان انا امارس اللغة واعرف استخدمها بشكل صحيح كما يستخدمها ابنائها، وطبعا احنا بنجتهد ابناء الطلاب. Thank you for watching. Support my new channel if you have benefited from the video. لو استفدتم من الفيديو اعملوا لايك، سبسكرايب and click the bell واضغطوا على الجرس عشان يوصل لكم ان شاء الله كل جديد. واعتبروا ان شاء الله ده الفيديو الاول، وان شاء الله هستمر معاكم ان شاء الله في كل طلباتكم، سواء جرامر سواء حاجات خاصة باللانجوج. ان شاء الله معاكم قناة مستر احمد تاج التعليمية. السلام عليكم ورحمة الله.